اخواننا الاعزاء، اللي يريد يندل قبر المرحوم الشاعر الكبير كريم العراقي، المقبرة النموذجية الجديدة، المقاطعة الثالثة باء، المربع 19، المقاطعة الثالثة باء، المربع 19، بلوك 48 و37، بلوك 48 و37. نجي بهذا الاتجاه، بهذا الاتجاه بالضبط، على قبر المرحوم الشاعر الكبير كريم العراقي، الله يرحمه ان شاء الله برحمته الواسعة. اللي هو هذا هنا يرقد في هذا المكان الطاهر لروحه الفاتحة ولروح أمواتكم جميعا إن شاء الله. هذا هنا المرحوم الشاعر الكبير كريم العراقي، الله يرحمه إن شاء الله برحمته الواسعة. هنا يرقد بسلام.